برنامج فكرة هو برنامج اجتماعي ونقدر نقول عليه تجربة اجتماعية. شوف، عندي 100,000، راني حاب نشري بها شوية les accessoires. حاولوا انكم ما تضيعوش كاع الوقت، كل ثانية راهي تساوي دراهم، استغلوها. اذا نحن ندخلوا انا وسارة في تحدي. 20 mille برك، 20 mille يما، 20 mille. هيا كيتمان، 20 mille. 20 mille bracelet، 20 mille. فكرة هذا البرنامج اللي حيطلع عليكم إن شاء الله طيلة هذا الشهر الفضيل على قناتكم قناة النهار تيفي.